وهم الاستغناء هو أول طريق الطغيان. يقول المولى عز وجل: كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. آية قصيرة لكنها تكشف سرا رئيسا من أسرار سقوط الأفراد والأمم. فالطغيان لا يبدأ بالقوة بل يبدأ بالشعور. يبدأ حين يتوهم الإنسان أنه استغنى عن النصيحة، عن المحاسبة، استغنى عن الناس، بل استغنى عن الحدود التي تضبط حياته. من هنا تبدأ أولى مراحل الانحراف. فإذا اجتمع لهذا الإنسان منصب أو مال أو سلطة، خرج ذلك الوهم من داخله إلى الخارج فتحول إلى طغيان، تجاوز في الغضب، إفراط في العقاب، استعمال للقوة بلا ميزان. حينها يتبدل الناس من حوله، فينسحب الصادقون ويتقدم المنافقون، قوم يخافون بطشه أو يطمعون في عطائه فيزينون له الخطأ ويحجبون عنه الحقيقة، حتى يعيش أخطر أنواع العزلة، عزلة الحاكم عن الواقع. باستمرار هذا المسار ينتقل الطغيان من خلق فردي إلى نظام عام، فيولد الظلم وتنهب الحقوق وتهدر الكرامات، ويقدم أهل الولاء على أهل الكفاءة، ويعاقب الصادق ويكافئ المتملق، ويختنق الخير في المجتمع، فيصمت صاحب الحق ويهاجر القادر ويتراجع الأمين. عند هذه النهاية نفهم قوله تعالى عن قوم نوح: إنهم كانوا هم أظلم وأطغى. الأمم لا تسقط فجأة، بل تبدأ الحكاية من نفس ظنت نفسها قادرة مستغنية، ثم انتهت بأمة كاملة تدفع الثمن.